اهلا وسهلا احلى متتبعين ومتتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هاد la vidéo هذا يلقاكم على خير وبخير وفي تمام الصحة والعافية يا ربي. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع البرد؟ كلشي بخير؟ ايوا كاين البرد وعطى الله الخير. اليوم البنات والاقتراح ديال اليوم هما هاد les cigares هادو ولا هاد القنينطات عامرين بحشوه اللي سهلة وكاينه في كل بيت وما فيهاش شي مكونات ولا شي مقادير اللي ما كاينينش، كاينين عندنا كلشي في البيت الحمد لله والشكر لله. المهم شحال هادي ما درت بحال هاد القنينطات هادو ولا هاد les cigares. اليوم قلت نديرهم لوليداتي ما تياكلوش الخضرة بزاف، نديرهم بهذا الشكل هذا ياكلوا ليا شوية ديال الخضرة، وقلت نشاركهم مع المتتبعين ديالي. هنا البنات درت الفلفله، ال courgette، البصله وخيزو، واحد شوية ديال الكفتة. صافي درت لهم شوية ديال الزيت نباتيه وشوية ديال زيت العود، وخليتهم هنا كيتشحروا على نار مهيله هكذا، خليتهم كيتشحروا بشوية بشوية كما كتشوفوا ها نتوما. الخضرة ما تياكلوهاش الدراري، نديروها بهذه الطريقة هذه راه كياكلوها. هنا البنات عندي التوابل، الملحة، الخرقوم، سكنجبير، تحميره، الكمون، شوية ديال العطريه ديال الشاورما، وشوية ديال القزبر يابس، والعطريه ديال الدجاج ولا ديال الدجاج. المهم اي هاد التوابل اللي عندي هنايا ديال تينسمو هكا هكا اي حاجة درتها كنديرها انا في هاد. الا ما كانش عندكم ما ديروهمش، ماشي ضرورية. هنا اخر حاجة درت هنايا شوية ديال القزبر ومعدنوس هكا قطعته ودرته هنايا، وغادي نزيد شوية ديال ال vermicelle هكا. هاد الشعرية هادي درتها في الماء الطايب وقطعتها وزدتها هنايا. صافي وغادي نديها ونجيبها في المقيله هكذا، وغادي نطفي عليها. غادي نخلي هاد الحشوه هادي تبرد ليا باش نعمر هادوك les cigares ولا نعمر ولا القنينطات. المهم نتوما اللي بغيتو غادي ديروا. درت هنا واحد 3 ديال الفرماجات مثلثين حتى هما كيعطيوها التعليكه ويعطيوها لذة لهاد الحشوه هادي. جاو لذاذ البنات، جاو زوينين هكا. درتهم لل goûter في العشية. درت هنايا 3 ديال الكيسان ديال الطحين الابيض وشوية ديال الملحة وواحد البياض ديال البيضة، وغادي ندير هنايا واحد 3 ديال المعالق ديال الزيت نباتيه، ودرت واحد الكاس ديال الماء هنايا وخليت العجانه كتعجنهم. وما تنساوش البنات واحد شوية ديال الخميره ديال الحلوة، درت واحد شوية انا. صافي من بعد ما دلكات ليا العجينة غادي نحيدها نديرها في بلاستيكه ونخليها هكا ترتاح ليا. ها نتوما البنات غادي نحيدها دابا من هاد العجانه هادي، وغادي نديرها في البلاستيك الغذائي ونخليها. جمعتها هكذا، المهم هي جمعتها وصافي درتها في البلاستيك، درت لها شوية ديال الزيت ودرتها في البلاستيك الغذائي على هذا الشكل هذا. كما موالفين دائما كنديروا للعجينه كنديروا لها شوية الزيت وكنخليوها كتدلك راسها براسها، ولا هكا كندلكوها في العجانه ولا ندلكوها بيدينا. المهم عده اقتراحات لهاد العجينة هذه. ها نتوما كتشوفوا كتولي الا خليتوها غير هكا جمعتوها وخليتوها راه كتدلك راسها براسها. بغيتو تدلكوها بيديكم، بغيتو تدلكوها بالعجانه اللي بغيتو. المهم خليت انا ارتحت غير واحد ربع ساعة هكا وصافي، وحيدتها من البلاستيك. وغادي ندوز باش نشكلها هكا على شكل مسمنات، غير درتهم كبيرين شوية. نتوما غادي ديروا الحجم اللي بغيتو نتوما. المهم بحال هكا انا درتهم غير هكا كبيرين. جات دوك 3 ديال الكيسان ديال الطحين عطاوني 6 ديال المسمنات، ولكن راه تبارك الله ما شاء الله les cigares عطاوني كمية. صافي درت لهم هنا البلاستيك الغذائي وخليتهم هنا واحد 5 ديال الدقائق عاوتاني. من بعد جبت هاد السوينيه هادي وغادي ندير فيها هاد العجينة ونخلي الاولى غادي نطلقها كما كتشوفوا بهذا الشكل. كنطلقها مزيان حتى كيبان السطح ديال العمل. هاد الخشبة هادي ولا ما عطاتنيش، ما ارتحيتلاش في التطليق ديالها. من بعد غادي نحيدها، غادي نطلق غير فوق من الرخامه. صافي وقطعتها هكذا على 4. وها نتوما غادي تشوفوا كي غادي نعمر هذيك الحشوه ديالي على هذا الشكل هذا. من بعد ما بردات البنات تماما. الحشوه خصها تبرد باش ما تقطعش العجينة. صافي هنا كتلقوا العجينة البنات غير بالزيت، ما كديروا لا زبدة لا حتى شي حاجة، راه كيجيو زوينين وكيجيو كما قلت لكم معلكين. وهكذا كما قلت لكم دائما كنبدلوا، كل مرة كنديروا حاجة هكذا باش ما كنملوش الحاجة. صافي هنايا كما كتشوفوا كنجمعهم على هذا الشكل هذا، ها نتوما. ونعاود ندير هذا، كندير الفرماج ونجمع القنيتات هكذا وندورهم بحال هكذا. جاو زوينين البنات هذوك القنينيطات، كما قلت لكم عطاوني كمية. ها نتوما نعاود معكم عاوتاني وحيده اخرى على هذا الشكل هذا. ساهلين البنات ودغيا كيوجدوا وما كيطلبوش شي مجهود كاع. ها نتوما البنات كتجمعوا هذيك العجينة اللي في الاطراف كاملة. صافي هنايا نحيت هذيك الخشبة ودرت غير فوق الرخامه. صافي كندير الحشوه، ندير الفرماج وندير هكا العجينة، نجمع الجوانب. هانتوما معايا، خليكم معايا ما تمشيو فين، خليكم مع la vidéo تيسالي. ما تنساونيش بال partage، بالكومونتيرات الزوينين ديالكم، الله يحفظكم يا ربي. وبارطاجيو للاهل ديالكم والاصدقاء والاحباب هاد la vidéo هذا باش تنوضوا تحيدوا العجز وديروا بحال هاد القنينطات ولا هاد les cigares، راه كيجيو زوينين البنات وكيجيو كما قلت لكم كيجيو لذاذ. وكنحيدوا العجز وكنديروا بحال هكا. المهم كتلقوا العجينة ساهلين. صافي هنايا من بعد ما كملت الكمية اللي كانت عندي كاملة، جبت هنايا البنات الصفر ديال البيض اللي خليت، ها نتوما، وواحد شوية ديال ديك الزويته اللي قطرات ليا من الحشوه. وصافي هاد الشيء باش، وشوية ديال الزبدة البنات عفوا، ودرت لهم شوية ديال ال pavot من الفوق هكا، ودخلتهم الفران اللي كان سخون، وخليتهم حتى هما على نار مهيله حتى هكذا تحمروا ليا وتذهبوا. صافي حيدتهم، جاو على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، جاو زوينين، جاو لذاذ. جربوهم على حسابي، ما غاديش تندموا، وغادي يوليو هاد القنينطات عندكم معتمدين. صافي هنايا حطيتهم في هاد الصحن ديال التقديم، غادي نحطهم باش نديروا ال goûter، وبصحتكم وراحتكم جربوهم وردوا عليا. صافي هنا كيجيو مقرمشين، كيجيو محلولين طبقات، واخا غير بالزيت راه كيتورقوا، كيجيو دايزهم الكلام. هانتوما شوفوا البنات كي كيجيو من الداخل، ديك الحشوه كتجي هكا وكيجيو مورقين كما قلت لكم، كتجي زوينة. خليتكم في امان الله وحفظه، الى فيديو قادم ان شاء الله.